السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله محاضرتنا راح نتناول بيها موضوع جدا مهم اللي هو دايود ريكتيفاير، اللي اليوم إن شاء الله نشرح بيه اللي هاف ويف ريكتيفاير، اللي هو نوع من أنواع الريكتيفايرز. وإنه ريكتيفاير هو circuit that converts AC to DC، اللي هي النوع من السيركت هو اللي يحول لنا التيار المستمر إلى تيار متناوب إلى تيار مستمر. The following two types of rectifier circuit can be used. يقول نوع عندنا من الريكتيفاير نقدر نستخدمها، اللي هو نوع الهاف ويف ريكتيفاير والفول ويف ريكتيفاير. half wave rectifier will the process of removing one half of the input signal to establish the DC level is called half wave rectification. اللي البروسيس اللي راح نسويه هو الريكتيفيكيشن، اللي نزيل بيه جزء من الجزء السالب، او مو الا الجزء السالب، الجزء الموجب او الجزء السالب من الاشارة يسموه ريكتيفيكيشن. هنا بهاي السيجنال بهاي السيركت مالتنا اللي هذا الشكل شكلها النيجاتيف هاف سايكل is suppressed. يعني شنو اللي هنا يلغي الجزء السالب من الاشارة، يطلع لي فقط الجزء الموجب. يقول AC voltage across secondary terminal، هنا AB يسموه changes its polarity after each half cycle. يعني إن ندخل عندنا هنا secondary terminal اللي هو هنا نستخدم محولة فيها جزئين، الجزء البرايمري والجزء السكندري. فلما يدخل الإشارة مالتنا شوفوا راح يطلع لنا الجزء الموجب فقط. ليش؟ إنه ربط الدايود هنا بهالشكل ربطناه، الجزء الموجب ويا الجزء الموجب راح يطلع لنا فقط الجزء الموجب، والسالب راح يصير له سبريست، يعني راح يلغي الجزء السالب لأنه هو صار عندنا باكورد أو ريفرس بايس للدايود، صار عندنا لكان اوبن سيركت. هذا اللي كلام اللي مذكور هنا مثال أو توضيح للي حكيناه. هذا البرايمري السكندري والدايود، هاي الأشياء اللي تمر علينا بهاي المحاضرة. البوزيتيف هاف سايكل، نيجاتيف هاف سايكل، هذا بالنسبة للإشارة هنا. وهنا يسموه اللي اوتبوت اللي راح نحصل عليه ما راح نسميه دي سي اوتبوت بيور دي سي اوتبوت، لا راح نسميه pulsating أو pulsive output. اوكي، نبضي، تيار نبضي وليس تيار نقي يعني. هذا اللي قلنا عليه راح قلبنا البولاريتي مال الدايود، راح تتغير عندنا الاشارة الاوتبوت. بس دخل الموجب هنا تلقى سالب، وهنا السالب راح يلقي سالب، يعني هنا بالموجب صار عندنا باك ريفيرس، يطلع عندنا 0 او 0.7 منه بالسالب 0.7 هالشكل، وتبدي تنزل. هاي عندنا السيليكون، هاي هنا ايديال دايود مستخدم زين، فطلع لنا الجزء السالب. عندنا disadvantage اللي هذا النوع من الريكتيفيكيشن، اللي هي اول وحدة تكون pulsating current and output contains an AC component with the frequency is equal to the supply frequency, so filtering is needed. disadvantage الثانية the AC supply delivers power during half cycle only, so the output is low. هذا يقول الإشارة مالتنا هنا تكمل الاوتبوت مالتنا اللي مدخلين الاشاره يعني فريكونسي معين، راح تطلع عندنا الاوتبوت بنفس الفريكونسي. يعني بما معناه شنو؟ هسه عندنا ساين ويف مثلا، عندنا جزء موجب جاء جزء سالب، بعدين شو وقت بدأت تتكرر نفسها البيريودك سيجنال يسموها، راح نعرف نقطع لهذا الوقت المعين او الفريكونسي المعين. هنا كاتبين 360 درجة، راح تبدي الساين وايف تعيد نفسها. فاحنا مالتنا الاشارة راح تبدي من 0 ل 2 باي ل 2 باي او 360 درجة. الاشارة الاوتبوت مالتنا كذلك نفس التردد عندها، هنا جزء موجب جاء 0، بعدين ردت جاء الجزء الموجب بعدين 0، بما ناخذ كملت نفس التردد.
هذا example نحل بيه هذا السؤال. ربط مالتنا يكون الجزء الموجب ويا المحول السكندري، يعني يطلع لنا الجزء الموجب بالنسبة للرسم. إذا قلبنا الدايود بالمثال اللي بعده راح يطلع لنا الإشارة بالسالب فقط، والموجب يصير له separation أو elimination. فش يريد بالسؤال مالتنا؟ يريد ال DC level of the output of the circuit shown below، و repeat part A طبعا. If the ideal diode is replaced by a silicon diode، بالفرع الأول يستخدم ideal diode V threshold ماله يساوي لنا 0، وإذا سيليكون نستخدم V threshold يساوي لنا شقد 0.7. أوكي، عندنا قانون هذا ثابت نحفظه 0.318 multiplied by VM اللي هي V معطات بالسؤال ناقصا V threshold. طبعا هاي ال VM تعتبر شنو؟ ال V peak وحدة، يعني هذه مو مثلا أعطيكم هي بالسؤال المفروض أقول 40 فولت بيك تو بيك أو 20 فولت بيك. إذا 40 ناخذ 20، وإذا 10 فولت بيك تو بيك ناخذ هنا 10. مهم هاي بيك الوحدة تساوينا VM، مو بيك تو بيك، تساوينا بيك الوحدة شوي يعني مو تنتبهون عليها. ناقص 0 V threshold يساوينا 6.36. for silicon diode V threshold قلنا 0.7، راح نعوض مكان 0.7 راح تطلع لنا 6.14 فولت. المثال الأخير هذا العكس الرابط انعكس، فطلعت لنا جزء السالب والموجب وهو صار له separation. نفس القانون السابق، مجرد عوضنا الإشارة السالبة هنا بالقانون فنفس الأرقام تطلع لنا فبالإشارة السالبة فقط. هذا الشيء يعني القانون نضيف له سالب وهو نفس المعطيات عندنا، فطلعت لنا إشارة أو الأرقام عندنا طلعت لنا بالسالب مثل ما بين بالرسم. Thank you.